تعالوا اليوم يا شباب نسوي عصير موز بالحليب. دائما كانوا المتابعين ينصحوني لما نسوي عصير يقولون جيبوا حليب وحطه بدال الماء، راح يكون افضل واطيب. قررت اجرب هذا الشيء ونشوف النتيجة شلون راح تطلع. جبت حليب خالي الدسم على مود يعني تدرون صحة و diet وهاي السوالف. وانا دائما لما اسوي عصاير نادر ما اضيف شكر لان ما احب السكريات. بديت اقشر الموز واسوي على قطع دوائر حتى يسهل بالخلاط. بعدها جبت هم موزة ثانية وموزه ثالثة على مود تضخيم وكذا، تدرون نريد نعمل حديد بعد من الغادي. طبقت الخلاط وخلطته، النوب رجعت فتحت القالب هذا مال ثلج كلش طيب ويعني سعره رخيص بربع دينار. المهم نظفت الميز حتى يكون المكان نظيف، وبديت اضيف الحليب، وصراحة شكله كان كلش طيب ومغري. هسه خلينا نجرب الحليب ونعطيكم راينا. طبعا هسه كمل العصير، ما حطيت شكر صراحة، ما احب الشكر الهواية. هسه راح نجربه ونعطيكم راينا.